سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جبت لكم le deuxième mélange تاع le blond cuivré، la couleur blond cuivré. البنات ما تنساوش راهو toujours tendance 2021 2022. Les Turques بزاف يعتمدوا على هاد la couleur، راهي دايرة ضجه. البنات واش خيرت لكم؟ البنات خيرت لكم la marque Coloray. البنات راهو موجود partout. البنات هاد la marque تلقاوها 48 ولايه، و le prix ديالها يدير entre 40000 45000، ça dépend chaque ولاية كيفاش يبيعوا. البنات حاجة اللي تعجبني في ال Coloray تجي كبيره، تجي 100 ml. Voilà البنات هانيك. Voilà، دوكا نبداو على le mélange. واش يليق لنا البنات؟ الحاجة الاولانية واش يليق لنا؟ Tube هاملك البنات complet تاع 8.3 تاع Coloray blond clair doré. هاوليك ندو tube complet البنات. واش نزيدولو؟ نزيدولو tube complet تاع 8.4. درنا الاولاني 8.3، le deuxième 8.4، هو c'est un blond clair cuivré. واش نزيدولو البنات؟ نزيدولو 7.44، معناتها 7.44، c'est un blond moyen cuivré intense. شوفوا البنات، نزيدو هكذا نص tube. واش نشرو 3 tubes تاع Coloray، واحد complet، le deuxième complet، le troisième نديرو نص. واش نديرو؟ نحطوه في ال bol، نميلونجيوه bien البنات حتى تولي une crème، ماشي تمتم تابليكيو وبعد ديرو في شعركم، non. الحاجة الاولانية كي ندير le mélange ديالي واش نزيد؟ اللي عندها البروتين راهو موجود كاع في les cosmétiques البنات. La dose راهي دير 20000 200 دينار. ديري une cuillère à café في ال mélange باش شعرك ما ينشفش البنات، الدور تاعو. واللي ما عندهاش عادي البنات، تقدر دير une cuillère à café تاع l'huile d'amande ولا une cuillère à café تاع سيروم اللي عندها. Voilà، باش يحمي لك الشعر ديالك. ميلونجيوه bien. Après واش يليق نزيدولو؟ L'oxydant volume 30 البنات، قد الصبغه قد l'oxydant. ولا درنا deux tubes et demi تاع صبيغه اللي قلنا 250 ml oxydant. كي نشرو قرعه موراها يا اخي مكتوب شحال فيها، نطلعوا الحسابات، كي نوصلوا 250 ml تاع l'oxydant volume 30 نزيدو الصبيغه ديالنا، قد الصبغه قد l'oxydant البنات، ماشي تزيدي ديري زيادة ولا ديري نقصان، non البنات. هذه حاجة مهمة في ال mélange باش ينجح لك le mélange ديالك. Voilà، نميلونجيوه bien. Après ونابليكيوه على الشعر، نقعدو entre 30 minutes حتى 35 minutes. Voilà، après نغسلو شعرنا عادي. حاجة وحده البنات اللي نقولها لكم، كي نديرو صبيغه ماشي تمتم نغسلو بالشامبوان. Voilà، نغسلو قبل بالماء. Après واش نديرو؟ نابليكيو، ولا اللي عندها le masque دير le masque، ولا اللي عندها l'après-shampoing دير l'après-shampoing. تقعدي entre 10 minutes حتى 15 minutes ومن بعد غسلي شعرك عادي، شليه بالماء، après ديري شامبوان عادي. وحاجه وحده البنات، باش تقعد لنا الصبيغه في الشعر، ماشي زعما نقولوا اليوم صبغت شعري وغدوه نغسلو، non البنات، خلي au moins 2 jours ومن بعد تحبي تعاودي تغسلي عاودي غسلي باش الصبيغه تثبت في شعرنا. دوكا وين نروحو البنات؟ نروحو la base تاع شعرنا كيفاش تكون البنات. La base تاع شعرنا toujours في les cuivrés، في ال blond cuivré، نقعدو السحب تاع الشعرة ديالنا يكون 7 tons، معناتها 7 درجات، يكون شعرنا soit orange ولا décapage orange ولا شعرنا رايح في le marron clair ولا le miel clair ولا le blond. Voilà، هادو نطبقوا عليه هاد le mélange ويخرج لكم كيما la photo اللي تشوفوها في la vidéo. نروحو دوكا اللي عندها la base تاع شعرها soit châtain، châtain clair ولا les cheveux naturels، هادوك ما ننصحهمش البنات، puisque ما يخرج لكمش le blond cuivré. Le blond cuivré يطلع اكثر على ال orange، على les cuivrés، اللي شعرها cuivré يطلع عليها. اما اللي شعرها طبيعي هذا ما نصحهاش، غير ولا درتي سحب ماشي ب décapage، non البنات. اشري محايد البنات، اشري محايد ومع قرعه تاع l'oxydant volume 30، ابليكي على شعرك. Après قعدي 40 minutes، غسلي شعرك، يولي orange، رايح ال orange شعرك. Après على 2 jours تقدري ديري هاد le mélange. هادي اللي عندها شعر طبيعي، واللي عندها شعر noir corbeau ولا châtain foncé، c'est déconseillé، impossible حتى دير décapage، ترجعيه 7 درجة، السحب 7، صافي شعرك رايح ال orange باش تقدري t'appliquer هاد le mélange. البنات، واش نقول لكم البنات، هادو هما. واللي عندها الشيب نقولها ديري l'oxydant volume 20 وقعدي به entre 40 minutes حتى 45 minutes، ماشي كما اللي عندها شعرها ما عندهاش الشيب. البنات، اللي ما عندها الشيب تقعد 30 35 minutes تغسليه، اللي عندها الشيب تقعد entre 40 minutes حتى 45 minutes، voilà. و l'oxydant toujours volume 20. اللي عندها شيب، اي mélange، ماشي غير هذا، اي mélange ديري l'oxydant volume 20، 30 non، اي لون تحبيه ديري بال volume 20. هادو spécial اللي عندهم الشيب البنات. و toujours راني نقول لكم، نروح الكاتالوج نوريكم وراهو. Voilà، tube تاع 8.3 البنات، هاوليك البنات. هذا نديرو tube complet، c'est un blond clair doré. هاوليك البنات، هذا tube complet plus 8.4. هاوليك البنات، c'est un blond clair cuivré. هذا نزيدو نديرو له tube complet plus نديرو 7.44. هاوليك البنات، هذا نديرو نص tube، c'est un blond moyen cuivré intense. هاوليك هذا اللي نديروه نص. و toujours البنات نقول لكم le mélange، mélangez bien باش يخرج لكم la couleur شابه. و la prochaine ان شاء الله le troisième mélange، سناوني. اللي عجباتو la vidéo ما تنساو ديروا j'aime، abonner باش يوصلكم كاع جديد. وحاجه البنات اللي نقول لكم عليها، اللي حبت les mélanges تدخل في la page تاعي فيسبوك Astuce Beauty. ما بقى لي غير نقول لكم نهاركم زين.